السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. للسنة التانية على التوالي بنعيش مع حضراتكم أجواء شارع المعز، المتحف المفتوح في الشارع الأعظم، الشارع اللي من ساعة إنشائه وهو أهم شوارع القاهرة، قاهرة المعز، اللي اتبنت على مساحة أقرب لمربع طول ضلعه 1200 متر، حوالي 340 فدان. خصص منها جوهر الصقلي حوالي 70 فدان علشان يبني فيها القصر الكبير لسيده المعز لدين الله، وخصص 35 فدان للبستان الكافوري، وخصص زيهم للميادين. بكده يفضل عندنا 200 فدان من مساحة القاهرة تم توزيعها على الفرق العسكرية اللي توزعوا على حوالي 20 حارة. كل ده كان داخل سور بيحيط بالمدينة. وفي سنة 1092 ميلادية قام الوزير أمير الجيوش بدر الجمالي بهدم السور القديم وبنى سور حجري وإعاد بناء أبواب القاهرة اللي اتبقى منهم باب الفتوح وباب النصر في السور الشمالي وباب زويلة أو بوابة المتولي في السور الجنوبي. القاهرة زمن الفاطميين فضلت من 973 ميلادية لغاية نهاية حكمهم 1171، يعني 198 سنة طول حكم الفاطميين، مدينة ملكية لا يسكنها المصريين اللي كانوا بيسكنوا الفسطاط والعسكر والقطائع، العواصم الأقدم اللي كانوا بيكونوا مصر أو مصر المحروسة. لكن القاهرة اتفتحت لسكان المحروسة في زمن الأيوبيين، تحديدا زمن صلاح الدين الأيوبي، واللي بدأ 1170 في بناء سور واحد يحيط بالقاهرة ومصر المحروسة كلها. هنتكلم عن كل ده بالتفصيل، لكن دلوقتي تعالوا نشوف أجواء الشارع اللي منذ إنشائه لم يفقد أهميته ليوم واحد، ولم يخلو من الزائرين والتجار والرواد على مر العصور. أقدم وأهم شوارع العالم، تراث عالمي وخصوصية تخليك بمجرد مرورك من تحت أي بوابة من أبواب أسواره تشعر بأنك عدت بالزمن للعصور الوسطى. وليه لأ؟ والمباني موجودة بفضل الله وكرمه زي ما هي. القصور الملكية الفاطمية هي اللي اختفت، لكن فضل المساجد والمدارس والأزبلة وبعض البيوت، تحف معمارية لا مثيل لها، ومحلات بتصنع وتعرض تحف تانية من الذهب والنحاس والخشب والفضة. هنا عصير 1000 سنة من العمارة والفنون والفلكلور، هنا روح المصريين وثقافتهم، هنا دليل مرئي وبصري للعمارة والثقافة الإسلامية. هنا انتهت دول وقامت دول، عاش سلاطين ومات سلاطين، خرجت جيوش ودخلت جيوش، وفي النهاية فضل الشارع زي ما هو للمصريين وبالمصريين. حفظ الله مصر وأهلها وبارك في شعبها. مبارك عليكم الشهر. بتغيب علينا وتهجرنا وقلوبنا معاه، وفي السنة مرات تقولنا وبنستناك من امتى واحنا نحسب لك ونوضب لك ونرتب لك. أهلا رمضان جانا، قولوا معانا أهلا رمضان جانا.